هل صحيح أنه أنت كنت وراء جلب فوزي الشوشي لاتحاد الحراش؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. صح ولا لا؟ نعم معه. كيف خممت فيه؟ والله شوف، لما اتصل علي رئيس الفريق أول واحد فكرت فيه فوزي شوشي. علاه؟ لأن الخبرة تاعو تقدر تعاونني في الفريق، تنحي عليا المسؤولية شوية ونقدروا نديروا اليد في اليد. وين تكلمت صحافي قلت له ممكن يعني رقم فوزي شوشي، اتصلت عليه قلت له خويا فوزي ارواح نطلعوا الحراش. واش قال لك؟ قال لي هشام الله يربح. مباشرة. ومضينا في نهار ما واحد. خمم ما والو. والو، ومضينا في نهار واحد، وهذا شرف ليا لاني جلبت يعني حارس كبير بتاريخه، والحمد لله يا ربي، ربي يوفقه وزيادة فيا فوزي في الحراش.